بالنسبة l'examen 2 ديال chimie organique بالنسبة للكيسيون دو كور définir les termes suivants عندي isomère composé méso composé dextrogère énantiomère mélange racimique ou optiquement actif. إذا كل مصطلح من هذه المصطلحات أنها تعطي التعريف ديالو. ندوزو الآن l'exercice 1. Donner le nom systématique du composé A, B et C et la formule structurale des composés D et E. إذا بالنسبة لثلاثة ديال 3 موليكول أنا نعطيهم لو نون سيستيماتيك، وبالنسبة لواحد 2 موليكول نعطيكم لو نون ديال لا موليكول وتعطيو لا ستركتور. إذا بالنسبة لا موليكول A كما كتلاحظوا هذه هي لا موليكول A كما كتلاحظوا هذه هي لا موليكول A. بالنسبة لا موليكول B كما كتلاحظوا هي لا موليكول B. لا موليكول C كما كتلاحظوا هذه هي لا موليكول C. بالنسبة لهاد لي 3 موليكول غتعطيهم لو نون سيستيماتيك. بالنسبة لي دوم لا موليكول دي و او كما كتلاحظوا لا موليكول دي هي 6 ايتيل 5 فورميل 2 اوكسو اوك 3 انويك، لا موليكول او هي 2 امينو 5 هيدروكسي 4 اوكسو سيكلو اكزا 2 5 دي ان كاربالديهيد. اذا هاد لا موليكول دي و او عندكم لو نون وتعطيو لا ستركتور. بالنسبه لليكزيرسيس 2 عندي سواء عندي استير ا دو فورمول بروت C6H10O6. بالنسبه للكيسيون 1 sachant que la chaîne principale de A comporte 4 carbones, donnez sa structure et son nom. Question 2. Représentez en ficheur le stéréoisomère A1 de configuration relative trio. Question 3. Donnez la configuration absolue de A1 justifiée. 4. Représentation au crâne A2 diastéréoisomère de A1, déduire sa configuration absolue. 5. Compléter la représentation de Newman ci-dessous du stéréoisomère A1 de pouvoir rotatoire alpha 1 égale à moins 16 degrés égale moins 1 millilitre décimètre moins 1. إذن هذا هو نيومان. عندي H OH وغادي تكمل يعني البقية. بالنسبة ل 6 donner la configuration relative de A2 justifie votre réponse. بالنسبة 7 A1 et A2 sont-ils dextrogères ou livogères? 8 les composés A1 et A2 sont-ils chiro? Pourquoi? 9 préciser le nombre de stéréoisomères de composés A. Justifie. بالنسبة l'exercice 3 classer par ordre de force d'acidité croissante les composés suivants et justifie votre réponse. إذن عندي 3 composés كما كتلاحظوا السيكل A6 عندي 3 double liaison OH. بالنسبة للكومبوزي الثاني B عندي كذلك بحال الكومبوزي A OH ولكن كنزيد عليه غير NH2. الكومبوزي C عندي سيكل A6 liaison OH. إذا غادي تكلاسيهم باغ اوردر دو فورس داسيديتي كرواسونت. إذا إلى هنا ينتهي الفيديو. ننتقلوا الآن إلى إذا هاد ليكزيرسيس 2 هاد ليكزامان 2 ما نعطيكمش الحل ديالو ولكن توجدوا تبحثوا على الحل يعني بأنفسكم. الآن غادي ننتقلوا للشيمي أورغانيك 2 اللي غتلقاو الرابط ديال هاد البلاي ليست في الأسفل الفيديو اللي غادي يعني نشرحوا فيه لي ميكانيزم رياكسيونيل. غنشرحوا فيه 6 ديال هاد البلاي ليست اللي تلقاوها اسفل الفيديو. غنشرحوا فيها 6 ديال لي شابيتر او 7 ديال لي شابيتر. شابيتر 1 اللي هو ديال لي ميكانيزم رياكسيونيل غادي نشرحوا SN1 SN2 E1 E2 réaction d'addition réaction d'élimination réaction de substitution. بالنسبة للشابيتر 2 غادي نشرحوا لي زالكان من ناحية البريباراسيون ومن ناحية الرياكتيفيتي. شابيتر 3 غادي نشرحوا لي زالسين كذلك البريباراسيون والرياكتيفيتي. شابيتر 4 غادي نشرحوا لي زالسين préparation réaction. Chapitre 5 les composés aromatiques الكا ديال البنزين نشرحوا غير فقط يعني الحاله ديال البنزين. شابيتر 6 نشرحوا لي زورغانو مانيزيان كذلك الامر بالنسبه للبريباراسيون والرياكتيفيتي. واخر شابيتر هو الشابيتر 7 اللي غنشرحوا فيه لي زالكول كذلك الامر بالنسبه للبريباراسيون والرياكتيفيتي ديال لي زالكول. اذا الى هنا ينتهي الفيديو. ننتقلوا الان الى البلاي ليست اللي تلقاو الرابط ديالها اسفل الفيديو.